وحنا كنا في la permanence في الليل في قنيطره خدامين، وصلت شي في الليل شي وحده الصباح وصلت، وكانت ليلة سخونة سخونة بالصداع. اما هي كانت ليلة من ناحية الجو كانت باردة، كانت الشتاء بزاف. حنا خدامين، جا عندنا واحد الدري تيبكي وحفيان تيبكي، اخويا مالكم اشنو عندك اشنو عندك؟ قال لك خويا ذبح امي. ها؟ قال لك خويا ذبح امي في الدار، جبد الموس وذبحها في الدار ديالنا. فين ساكنين؟ قال لك في البرارك نديرو الصفيح. قال لك لا خويا دزت القيادة وقلت لهم معلم تما القيادة، الى قيادة اللي حداكم، قال لك ديال الدائرة الرابعة. المقاطعة الرابعة من قال لك راه قالوا لي سير عند البوليس علمهم. عيطت شدينا التليفون، عيطنا لواحد المخزني تما اللي جاوبنا مخزني عساس في القيادة في الليل، السلام عليكم، قال لك السلام، ونبدا حنا نقول البوليس. ولينا خويا شي واحد جا عندنا قال لك شي واحد ذبح امو، يمكن هو داز عند ذاك المخزني، المخزني تا هو خدا شي معلومات كاملة. قال لك اخويا انا جا عندي قال لي شي مو ذبحها، جا معاه شي واحد هنايا، شي واحد جا معاه دخلوا هما جوج، قال لك شي واحد ذبح مو معاهم. قلت له هذا الشيء سؤال البوليس وصيفطو عندكم. ذاك المخزن جا تثبت لنا بانه كاين قضية ذبح، ان جا معاه واحد اخر كان معاه وقالوا لي ذبح مو، قلنا صافي القضية في هذا. ايوا في ذاك الليل هذاك خصنا نعيطوا على كلشي. في ذاك الليل عيطنا للمتشخيص القضائي، قلنا له جيب ذاك الدوزان ديالك انت وصاحبك، جيبوا بجوج، جيبوا ديك l'appareil باش تصوروا، جيبوا ذاك ال matériel. كان غير التشخيص القضائي، ما كانش بحال اليوم صح الجريمة كومبليزوات وداك الشيء واللبس وهذا، كان والو. عندنا واحد تيجيب واحد الكشيته تياخذ بها البصمات مع شي صاحبو تيعاونو، تيجيب واحد l'appareil ديال الفلاش تشف تشف، تنضرب فلاش معلقه هنا، عندك الشكاره كبيرة فيها les pellicules. تيجي واحد المرة كان ديك 16 ماي ديال البوليس، داك ميلاد الشرطة ديال باش اسست الشرطة، التاريخ ديالها 16 ماي، داك الاحتفال بالذكرى ديال تاسيس الامن الوطني. ودرنا الحفلة حنا البوليس، درنا الحفلة وشكون اللي غيصور ديك الساعة؟ مثلا دخلوا حد من الزنقة، ما عندنا بورطابلات ما والو، جبنا داك ديال التشخيص القضائي. وكان واحد راجل غليظ، هذا الراجل غليظ هو اللي مكلف، وداك 16 ماي تيبان علينا زعما ديك الساعة، تيبان قدام المعلم، قدام ال divisionnaire، قدام المسؤولين، تيبان حيت هو ديما مخبي، تيصور غير كان شي جريمة تيبانش. وديك النهار جاي صام لابس واحد ال costume، دار واحد الكرافات، عنده واحد باقي عاقل، عنده واحد الكرافات ديالها كبيرة هكا فيها واحد الطوس كامل، ما خاصها حتى ريشه، مصور فيها الطوس باقي عاقل عليه. تنقول له صورنا، تيقول مالنا تلعبونا ولا صورنا ما صورنا، خلينا نخدموا الله والديك. تيوشي علينا بداك النهار زعما، حنا كنا تنقولوا صورنا، هو يصور كل شيء زعما. قال المعلم يلاه بدا تصور احتفال، طرف طرف ديك la flash، طرف تضرب طرف، هو يخرج دوك التصاور كلهم من la robe. هو عطاني المعلم قال لي التصاور خرجتي لينا، تصاور ما باينينش كاع مضبين. قال لي انا مصوره pellicule هذيك l'appareil راه قدامت عندنا. قال لي المعلم لا ماشي قدامت، قال لنا باش كون بغيتو التصاور يخرجوا مزيانين كنتو كلكم تنعسوا في الارض، حيت هو تيصور غير الجوتات، تيصور جوتات، تيصور شي واحد معلق، شي واحد انتحر، تيصور الطرق صافي والجوتات. لان كنا نعستو كاملين تنعسوا في هذاك يصور، حيت هو تيصور الجوتات تيجيبها قد قد، ما عرفتش يصورها هكا. على ايام جمعنا هذاك خينا، عيطنا عليه في الليل وجا تينغط شي هذا سبحان الله واحد الصباح هذا. قلنا له يا ودي راه واحد ذبح مو، ذبح مو، عيطوا لفلان يجي يساعدني. عيطنا لفلان، جا داك فلان تا هو جايبينو مسكين فراش دايخ في الليل، جايبينو علمنا وكيل الملك. فيقنا واحد ال chef permanence كان هو المعلم ديالنا، كان طلق مع 12 الليل، قلنا ليه هاجي، جا باقي عاقل عليه، كان الشتا لابس peignoir من التحت، ما عرفت كان ناعس ولابس جلابه من التحت، ولابس واحد البونطوفه ديال الدار. ها انا هذيك البونطوفه ديال الدار اللي لابس واحد البونطوفه ديال الدار، تصور بقى راكب غير في الطوموبيل. جا جمعنا الدراري، نوض عيطوا الدراري ديال الهيئة الحضارية اللي خدامين، جينا ركبنا ديك خينا ودخلت تقول امي تذبح لنا امي، امي امي امي. صاحبي غير اسكت مالك ولا ذبحها، راه الزموس اخويا دار هكا والدمايات خارجه وكذا وكذا وكذا. فين ساكن؟ بقى غادي بينا شتا تضرب، شتا تضرب، حنا جالسين ديك الفارغونيت اللور وغاديين، قصدات شي 1:30 ولا 2 لا الليل الصباح، حنا غاديين حتى وصلنا لديك الدوار. قلت اخويا هبطوا هبطوا، ما فيها نهبطوا. حنا كنا نصحابو غنجيو شي دار على جنب الطريق، قال لك لا، غنهبطوا مع الدوار. دوك الزناقي مضيقين، ودوك الزناقي مضيقين، وكان داك الماء دايز، داك الماء ديال فيه واحد حار، فيه الماء الشتا دايز هذا، وحنا غاديين بدوك البيلات. شحال مصطفى، شحال صاحبي هنا، شحال وداك خايف وداك ال commissaire، ديك البونطوفه تسمع في شخ شخ في الماء شخ، وغادي غتضرب في الماء، تقول سخط الوالدين، تبطع علينا وحنا مغبيين، ولا مخبي كذا pareil وتيهضر. اعطيك الله كنت تجيو معاه بالله، ولا كنت انا حاكم والله جيت معاه، يدفع حاول يجلس باش تطيع علينا. هذاك ال commissaire غادي تيضرب شي حاجة في الماء، تيغوت اوي لطيف ودير القب، حنا ساكتين ما تهضروا والو. ططع علينا الشتا، حنا مساكن هنا، هو الرئيس، واش الرئيس تيسد نقولوا حتى حنا الشتا هذا اللي دبرنا هذا ال motif. احنا نصدام، قال لك ها هي دارنا خويا، ها هي. كاين الدار طافي فيها الضوء، كاين تا وحنا ندقوا دق دق، واقفين. السلام عليكم. ويدخل مو يتحل، تقول لي مالكم اسيدي؟ قلنا لي هذا ذبح مو. قال لي يا امي ما ذبحكش، يصحابني يذبحك. قال لي امي ما تضحكش خويا، يصحابني يذبحك. وهي تشدو، قالت لي يا ولد الحرام عييت معاك اسيدي، راك النهار جاب لي القيد، روح الدبشه جاب لي البوليس، هذا ما خليت بيه سبيطار الغازي، ما ياكل الدواء ديالو وراح نقم شحال. ال commissaire ساد، تيقول لها كيفاش شنو تخلق هذا دابا؟ قالت لي شنو ذبحني يا سيدي؟ هذاك النهار جاب لي البوليس عاوتاني وقال لي راه ذبحنا، قال لي واش ذبحك ولدك؟ هذاك انا جابهم ليا يعني. هذاك ال commissaire شاق عليه، تيقول لها هذا خصو الدواء، تيقول لها سير عنده الدواء ديالهم، تيقول يجي ياخذه. ما عرفتي ما لقينا ما لقى كيدير ليه. تيقول لي انا تدور فيه، تيقول لي هذا خصنا نديو المحضر. قلت لها باش ندير المحضر، واحد حمق وخصك تداوي ولدك، عندنا الاوراق ديالو باش تطيح. وتتقول لنا يزيدوا بعدا سيدي، زيدوا غندخلوا، زيدوا غندخلوا. اش غندخلوا حنايا؟ فين غندخلوا؟ انت عندها غنمرح هاد البراكه ونمرح فيها، غندخلوا في الشتانيت هي نيت. كنا مخبيين هذاك الكريتوسه كبيرة شادين داك، وتيقول لنا والله الشاف تصحابني يذبحها. ويخرج واحد خوه هنا، السلام عليكم. من السلام. قال لي هذا سمعتي خوك اش دار؟ خويا راه حنا عينا معاه، دينا السبيطار، دينا مخلينا، كنا نهار جابنا المخازنيه، كنا نهار جابنا البوليس. وفين كان دابا؟ كان خارج؟ لا، كان ناعس، كان ناعس. سمعنا حل الباب وخرج. اش قال لكم؟ اش قال لكم؟ انت ذبحتي امك، انت واخوه ذبحتي امك. اودي اش غنذبح امي، راه تعيش مع وليدات. دا وين تنشريو ليه الكينه ب 1100 وحده ب 800. تفضلنا انت تقولنا الكينه تشريو، واش نمشي السم جبنا في هذا الليل وما لقينا ما نديرو. وحنا نرجعوا كلشي تينقل. هذاك مول l'appareil تيقول اصاحبي بقاو تبتو فيقونا، في اللي بقاو تبتو، واش غادي يقول لكم واحد محمد فيقونا. وذاك المعلم مرة مرة عاوتاني تيضرب في الماء، تيقول لنا بقاو تاكدوا، كنتو تاكدوا على الاقل، سيروا عين المكان تاكدوا واش تفيقونا حنا كذا. حمد الله ما فيقناش نائب وكيل الملك، تنقول يلاه وجيبوا معنا حتى تما فضل الله طلقنا ديك الحمق وحنا عمرنا بالبيوت وزدنا في حالنا. هذه من المستملحات والمصائب اللي تيوقعوا لنا في هذه الحالات.